السلام عليكم خاوتي ازول في الاول ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. بون بزاف منكم سقساوني قالوا لي كيفاش جيت نقرا هنايا في فرنسا، كيفاش القرايه هنايا لا في اتيديونت هنايا ايتو سما خممت ندير لكم هاد لا فيديو لي زيتيديون اللي حابين يكملوا قرايتهم هنايا في فرنسا، باسكو على بالي بزاف منكم حابين يجوا مي ما على بالهمش منين وكيفاش يبداوها. بون باش تجوا تقراو هنايا في فرنسا لازم تفوتوا على دو زيتاب. ليتاب الاولى هي لا بروسيدور كومبيس فرونس، وليتاب الزوجه هي لا دوموند دو فيزا ديتود. في هاد لا فيديو راح نحكي لكم على لا بروسيدور كومبيس فرونس، وفي لا فيديو بروشين ان شاء الله راح نحكي لكم على كيفاش دومونديو الفيزا ديتود تاعكم. ما نطولش عليكم بزاف، تبع معايا مليحه لا فيديو ان شاء الله حنسامبلي فيها لكم لو ماكسيموم هكذا باش تفهموني طري بيان. وماذا بكم تفرجوا لا فيديو جوسكا لا فان باسكو راني مخلي لكم 5 كونساي اللي رايحين ينفعوكم في لا بروسيدور كومبيس فرونس. تو دابور لازم تعرفوا باللي كومبيس فرونس ديجا في الانستيتو فرونسي هي لا سول بلاتفورم اللي تسمح لكم تكملوا قرايتكم هنايا اون فرنسا. ما تقدروش تجوا تقراو اون فرنسا بلا ما تفوتوا من هاد لا بلاتفورم. الانستيتو فرونسي راهو سيتوي في 3 ريجيون في الجيري، واحد في الجي سونتر، واحد في عنابه، وواحد في وهران. واش عليكم ديروا نتوما لازم تعرفوا واش من الانستيتو فرونسي اللي تبداو فيه لا بروسيدور كومبيس فرونس تاعكم. صح راكم عرفتوا واش من الانستيتو فرونسي قريب ليكم وراكم واجدين باش تبداو لا بروسيدور. دوكا ندخلوا في المفيد. لا بروسيدور كومبيس فرونس فيها 4 ايتاب اسونسيال. l'étape الاولى هي لو تيست دو لونغ. l'étape الزوجه هي لا كرياسيون دو كونت باستيل في لو سيت études en France. la troisième étape هي لو ديبو دوسي، ولا quatrième étape l'entretien pédagogique. بون على بالي كاين فيكم اللي راه مخلطط له ما راه فيها والو، مي ما تخافوش دوكا بشويه نفهمكم. نبداو باليطاب الاولى اللي هي لو تيست دو لونغ. هاد لو تيست هو اللي يبين لي زونيفرسيتي هنايا في فرنسا باللي عندكم بون نيفو دو لونغ وراكم قادرين تقراو دون اون يونيفرسيتي فرونسيز سون اوكان بروبليم. بون كاين 3 تيب دو تيست دو لونغ. كاين لو تي سي اف، لو دالف و لو دلف. généralement les étudiants فوتوا لو تي سي اف اللي هو لو تيست دو كونيسونس دو فرونسي. هاد لو تيست فيه دو تيب تاني، فيه لو تي سي اف داب et لو تي سي اف اس او. لو تي سي اف داب يفوتوه لي نوفو باشوليي اللي حابين يبوستوليو لو بروميير اني ليسونس. كاين تاني لي ستوديون اللي حابين يقراو دون اون ايكول داركتيكتور هنايا ان فرنسا، وهاد لو تيست يجي اكري حاب يقول بالورقه وستيلو. لو تي سي اف اس او يفوتوه لي ستوديون اللي حابين يبوستوليو ليسونس 2 ليسونس 3 ماستر 1 وماستر 2، وهاد لو تيست تفوتوه سور اورديناتور. هاد لي دو تيست تي سي اف اس او تي سي اف داب يحكموا لكم 2 ans. حاب يقول الا ماتوا لكم لازم تعاودوهم من دارا وجديد. هاد لي تيست دو لونغ فيهم 6 تاع لي نيفو اللي هما A1 A2 B1 B2 C1 C2. الا جبتوا A1 ولا A2 غير ما يشقاش تكملوا لا بروسيدور تاعكم، باسكو لي زونيفرسيتي ان فرنسا جينيرالمون يدومونديو un minimum B2 ولا un C1. même إلا جبتو un B1 وما كانش عندكم الوقت باش تكملوا لا بروسيدور تاعكم سي يظهركم طونتيو، باسكو نعرف بزاف دي زيتيديون اللي جاو بهاد لو نيفو. ما عليكم غير ديروا دي ريشيرش على لي زونيفرسيتي اللي ياكسبتيو هاد لو نيفو وتسي يظهركم وان شاء الله فيها خير. راح نخلي لكم في لا ديسكريبسيون لو لين تاع لو سيت tv5tcf.fr. هاد لو سيت فيه دي تيست تاع تي سي اف ندارو ديجا من قبل. مليح تفوتوا دي تيست هكذا وتشوفوا النيفو تاعكم وين راه لاحق هكذا باش ما تخسروش دراهمكم في الباطل، باسكو لو تي سي اف وحده يدير 1 مليون، حاب يقول 10,000 دينار. هاد لو تيست دو لونغ خاوتي il vaut mieux تفوتوه entre سبتمبر et ديسمبر. تقدروا تفوتوه من بعد مي ليديال هذا هو. بون انا كملنا مع لا بروميير ايتاب تاع لو تيست دو لونغ. دوك نفوتو لا دوزيام ايتاب اللي هي لا كرياسيون دو كونت سور لو سيت études en France. هاد لو كونت واش فيه؟ هاد لو كونت تكريوه يكون عندكم ان ايدونتيفيون مع لو مود باس تاعكم وتدخلوا فيه كامل لي زانفورماسيون بيرسونيل تاعكم بلس لي رولفي دو نوت لي ديبلوم لو سي في تو ليسونسيال. كي تدخلوا تكريو كونت حاجه اللي لقيتوها تعمر عمروها، ميم الا دومونداوكم
عباليش انا لا فاكتور ديليكتريسيتي ولا عمرها قال لك الصامت يغلب القبيح. ابري ما ديروا لي زانفورماسيون بيرسونيل والكورسوس ديتود تاعكم ما يبقى لكم غير تكومبليتيو لو شوا دي زونيفرسيتي. هاد لو شوا دي زونيفرسيتي لازم تكونسونطريو عليه مليح، لازم تخيروه على حساب لو نيفو دو لونغ و لا فيليير ديتود تاعكم. لي زيتيديون اللي حابين يبوستوليو ليسونس 1 عندهم 3 شوا دونيفرسيتي. باغ كونطخ الناس اللي حابه تقرا لاركيتكتور عندهم 2 شوا، وهذوك اللي بقاو تاع ليسونس 2 ليسونس 3 ماستر 1 وماستر 2 عندهم 7 شوا. بكري كانت جو بونس 15 مي عندها جو بونس 3 زون اللي ولات 7 شوا. الناس اللي جابت الباك تاعها تقدر تكمل قرايتها ديريكت هنايا، يعني تقدر تقرا ديريكت ال1. باغ كونطخ لي زوطخ راهم رايحين يعاودوا عامهم هنايا، باسكو نهار اللي يبوستوليو في لا ميم اني اللي راهم يقراو فيها في الجيري. باغ اكزومبل واحد يقرا L2 انفورماتيك في الجيري، كي يجي هنايا يقرا يعاود L2 تاعو هنايا اون فرنسا. مي كاين ان افونتاج سي كو ما راكمش رايحين تعاودوا قرايتكم كاع من زيرو، وانا بور موا هذا هو ليسونسيال. دوكا ما بقى لكم غير تفاليديو لو كونت كومبيس فرونس تاعكم، مي بالكم الا فاليديتو هاد لو كونت ما تقدروش تعاودوا تولوا اللور، باسكو لي زانفورماسيون يكونوا ديجا تبعتوا الكومبيس فرونس. سما لازم تكونفيرميو مليح من لو كونت تاعكم قبل ما تفاليديوه. نسيت ما قلت لكمش باللي كامل لي دوكيمون اللي بالعربيه لازم ديروا لهم لا تراديكسيون اون فرونسي. بيان سور عندنا ترادكتور سيرتيفي، ولازم كي ديروهم في الكونت ديروا الدوكيمون بالعربيه مع لا ترادكسيون نتاعو. سي بون كملنا دوكا مع ليطاب دوزيام. دوكا نفوتو لا تروازيام ايطاب اللي هي لو ديبو دو دوسي. كي تفاليديو لو كونت كومبيس فرونس تاعكم لازم تحكموا ان رونديفو سور لو ميم كونت بور لو ديبو دو دوسي. واش حاب يقول؟ حاب يقول باللي لي دوكيومون كامل اللي درتوهم في لو كونت تديوهم اون فيرسيون بابي هكذا باش يفيريفيو باللي واش درتو في الكونت راهو صحيح. كي تحكموا رونديفو توجدوا كامل لي دوكيومون تاعكم وتدوهم لو جور دو رونديفو الكومبيس فرونس اللي راكم تابعين ليها. ما تخافوش في هاد لونتروتيان، ما راهم راح يسقسوكم والو، راكم برك راح تخلصوا 9000 دينار 900,000 تاع لي فري دو دوسي. كي تخلصوا ما تنساوش تجيبوا لو روسي تاعكم اللي يبين باللي راكم خلصتوا واللي راكم راح تسحقوه في لونتروتيان وفي لا دوموند دو فيزا. كي ديبوزيو الدوسي تاعكم تستناو كلكو جور باش يفاليديو لكم ليطاب تاع ديبو الدوسي. كي تفاليدا سور لا بواط باستيل تاعكم تقدروا تجوزوا لا كاتريام ايطاب واللي هي لونتروتيان بيداغوجيك. لازم تكونسونطريو معايا مليح باسكو هاد ليطاب بور موا هي لا بلوز امبورطونت. كيما قلت لكم كي كونفيرميو لكم لو ديبو دوسي تاعكم تحكموا ان رونديفو باش تفوتوا ان انتروتيان مع ان اجون دو كومبيس فرونس. لوبجيكتيف تاع هاد لونتروتيان هو باش يعرفوا لي موتيفاسيون تاعكم اللي خلاوكم تحبوا تكملوا قرايتكم اون فرنسا. لاجون هذا راح يسقسيكم دي كيستيون وانتوما تجاوبوه. باغ اكزومبل يقول لكم وشنو هو لو بروجي ديتود تاعكم، وشنو هو البروجي بروفيسيونيل تاعكم، كي تكملوا قرايتكم اون فرنسا واش راكم راح ديروا من بعد. بالكم تقولوا له نريحوا تما ندبروا فيها بابيشا تعرفوا نخدموا تما نستاليو تما. لا لازم تعطيو له ان ديسكور تاع روح الوطنيه. قال نكمل قرايتي نولي نخدم بلادي. راكم تعرفوا بالعطوا على معرفتكم هذه هي الله غالب محتمه. Durant l'entretien, l'agent عنده un ordinateur يكتب كامل لي ريبونس اللي تقولوهم له. Après يدير ان ريزومي اللي اسمه لا فيسكاي. هاد لو ريزومي يتبعت مع الدوسي تاعكم لي زونيفرسيتي اللي خيرتوهم. الى لونتروتيان فات مليح يكون عندكم ان افيسكاك فافورابل، حاب يقول يكون عندكم بلوس دو شانس باش ياكسبتيوكم لي زونيفرسيتي. بون ما لازمش تكبروه بزاف هاد لونتروتيان. لي زاجون جينيرالمون ناس ملاح ولا ماجوريتي سي دي زالجيريان. راح ندير لكم في لا ديسكريبسيون لو لين تاع اون فيديو اللي فيها لي كيستيون اللي تعاودوا بزاف، اكتبوهم وانطينيو مع صحابكم هكذا باش توالفوا وتوجدوا رواحكم كيما يلزم الحال. كاينه حاجه ثاني تري امبورطونت، لازم تروحوا بلا كونفيونس
وتبينوا باللي على بالكم واش راكم ديروا وعلى بالكم واش راكم رايحين ديروا، باسكو لي زاجون جينيرالمون يعرفوا الدومين اللي راكم فيه، تما قادرين يسقسوكم على حاجه في الدومين تاعكم ولا على لي زونيفرسيتي اللي خيرتوهم ولا على كيفاش راكم راح تفينونسيو لي زيتود تاعكم هنايا اون فرنسا. ليسونسيال لازم يكون عندكم دي زانفورماسيون على كلش، سورتو على الدومين تاعكم، باسكو الا سقسيكم على حاجه في الدومين تاعكم ما جاوبتوش تجي شويه ثقيله. مي كيما قلت لكم وجدوا روحكم بيان وتكونوا على ربي وان شاء الله ما يكون غير الخير. كي تفوتوا لونتروتيان ما عليكم غير تستناو لي ريبونس تاع لي زونيفرسيتي اللي خيرتوهم، وهنايا يبدا ستريس تاع الصح. لازم تولوا تفيريفيو ريغوليرمون لا ليست دي زونيفرسيتي في لو كونت كامبوس فرانس تاعكم. الا جاكم ان افي فافورابل يكون عندكم ان ديلي باش تفاليديو لافي فافورابل هذا. كي تفاليديوه تستناو كلكو جور كامبوس فرانس تبعث لكم ان ميل تاع لا فان دو بروسيدور، حاب يقول باللي لا بروسيدور تاعك مع كامبوس فرانس خلصت وما بقالك غير دوموندي الفيزا ديتود تاعك. هاد لو ميل تاني لازم تمبريميه باسكو تحققوا في لا دوموند دو فيزا، وهاد لا ديمارش تاع دوموند دو فيزا راح نحكي لكم عليها في لا بروشين فيديو ان شاء الله. اونفان هادو هما لي 5 كونساي اللي خليتهم لكم لا فان. برومي كونساي لازم تكونوا سيور من رواحكم ولازم تدوا لوتوريزاسيون تاع لي بارو تاعكم، باسكو الا بديتوا لا بروسيدور وتعبتوا وخسرتوا دراهمكم وخسرتوا الجهد تاعكم ومن بعد من التالي يقولوا لكم ما تروحوش شويه عيانه. دوزيام كونساي ايفيتيو تحكيو لي بيرسون بيسيميست باسكو تو سامبلومون رايحين يفشلوكم، سما الفون ميو تقضوا صوالحكم في السر باسكو كيما على بالكم الحاجه اللي تكثر عليها الهضره بزاف ما تصدقش. troisième conseil soyez optimiste، ما تقولوش باللي انايا محال يعطوا لي فيزا ولا الناس اللي عطاو لهم فيزا سون بلو كومبيتون كو فو. لا لازم تعرفوا باللي اي واحد يكون عنده لو ديبلوم تاع الباك يقدر يجيب الفيزا ديتود تاعو. كاتريام كونساي لازم تكونوا ممبر في لو جروب فيسبوك كامبوس فرانس اللي راح ندير لكم اللين تاعو في لا ديسكريبسيون واللي راح يعاونكم بالبزاف في لا بروسيدور تاعكم. Cinquième conseil, في لو كا وين ما يكونش عندكم اون اكسبتاسيون تاع كاش يونيفرسيتي ولا يكون عندكم ان ريفي دو فيزا ما تفشلوش، عاودوا لا دوموند بليزيور فوا وبربي ان شاء الله تصدق لكم. لحقنا لا فتح لا فيديو، جيسبر تكون نفعتكم. الا عجبتكم ديروا جيم وابونيو في لاشين هكذا باش تنكوراجيوني باش ندير دي فيديو كيما هادو. إلا عندكم دي كيستيون خلوهم لي لتحت في لي كومونتير، وإلا حبيتو تكونتاكتيوني تلقاو في لا ديسكريبسيون الانستغرام ولا باج فيسبوك تاعي. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم بزاف، بون كوراج، على بروشين ان شاء الله. بيس.